مش معنى ان الواحد قرب من ربنا كتير عن الاول ان الواحد عنده ظرف طارئ او مشكلة او مش في احسن حالاته او الكلام ده. الفكرة كلها ان الواحد بس بيحاول انه يعمل كل حاجة صح. احنا عندنا بلاوي كتير في حياتنا غلط، فمفيش مشكلة اما نحاول ان احنا نطور من نفسنا ونعمل حاجة صح. عشان في ناس كتير فاهمة ان انا عشان بدأت ان انا اشيل الاغاني والحاجات دي من الفيديوهات، وان كل المحتوى اللي بنزله بالقرآن، وانا عارف ان القرآن ما بيجيبش مع الناس، القرآن بيقلل لي الريتش، بس انا مبسوط بكده وحابب اعمل كده. لكن الحمد لله انا لا عندي اي ظرف ولا عندي اي حاجه، والحمد لله انا في احسن حالاتي واحسن كتير كمان من الفتره اللي فاتت. فكونك شخص بدات انك تلتزم تقرب من ربنا، تصلي الخمس فروض، ده مش معناه انك شيخ، انت كده مسلم بس لسه ما وصلتش لمرحله المشايخ انك تبقى شيخ وكده. وطبعا الموضوع انك تبقى شيخ دي ليها ناسها، فاهمني؟ انا مش شيخ ولا اي حاجه، انا شخص مسلم عادي جدا، بس يعني الواحد شايف ان هو المفروض ان هو يكون بيصلي وملتزم والكلام ده كله. بس احنا اتربينا في مجتمعات او في مصر بالذات دايما الناس عندها معتقد ان الشاب لازم يبقى بايظ ولازم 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 وكل الكلام ده. هو الموضوع مش كده والله، بس يعني تخيل مثلا تكون بتعمل كل حاجه صح وتيجي بقى على اهم حاجه اللي هي لاخرتك وما تعملهاش. محدش عارف الدنيا فيها ايه، الناس بتموت بدري، الناس بتموت صغيره، فما حدش عارف الدنيا فيها ايه، ممكن الواحد ينام ما يصحاش. بس فانت بتقرب من ربنا عشان نفسك مش عشاني. حته بقى ان المحتوى مش بيجيب ريتش وكده عشان ما بنزلش عليه اغاني، وحقيقي والله ده بيحصل. انا ما عنديش اي مشكله، ولا فارق معايا ريتش، ولا فارق معايا سوشيال ميديا، ولا فارق معايا حاجه. بص اقول لك على حاجه، انا مؤمن بحاجه جميله جدا، هو انك يستحيل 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 هتتعب في حاجه وربنا مش هيكرمك. يستحيل. قول بقى زي ما تقول، اتكلم زي ما تتكلم، انا دي حاجه في معتقداتي مش هغيرها، مش هغيرها نهائي. يستحيل هتتعب وربنا مش هيكرمك، يستحيل. فاهمني؟ انت بتعمل اللي عليك، الباقي ده بقى بتاع ربنا سبحانه وتعالى. اعمل بس اللي عليك، اعمل اللي عليك ان انت بتتمرن، بتاكل كويس، بتنام كويس، واخد بالك من شغلك، مقرب من ربنا، ربنا يوفقك. حاجه ما فيش فيها نقاش. فما حدش يعتقد ان انا بدات ان التزم واشيل الاغاني والكلام ده كله ان انا عندي ظرف او عندي حاجه. الحمد لله في احسن حالاتي كتير جدا كمان، والحمد لله بجد. وبس كده، صباحك فل.